السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في حلقة جديدة من قراءة الأبراج عن طريق المجمر مع منيا سوسية. اليوم ارتأيت أنني ندير قراءة برج الحوت، وغادي نحاولوا اليوم نقراو البرج بطريقة ديال الشهرة. يعني الناس ديال شهر فبراير غادي تكون القراءة ديالهم بالكاس الأزرق. الناس ديال شهر مارس غادي تكون القراءة من اللون البرتقالي. كما راكم تشوفوا معايا هنايا عندنا جوج كيسان، الازرق والبرتقالي. نعاود لكم الازرق بالنسبه للناس ديال شهر فبراير، اللون البرتقالي الناس ديال شهر مارس. غادي نحاولوا نشوفوا شنو مخبيه لنا الايام بالنسبه لكل شهر من الناس ديال برج الحوت. نتمنى تتابعوني حتى نهايه الفيديو، وغادي نبداو ان شاء الله بالكاس الاول ديال شهر فبراير. قراءة غادي تبدا دابا. الناس اللي كيتسائلوا شنو غادي نرمي اليوم، غادي نقراو بالحبه السوداء. بسم الله. بالنسبه للناس ديال برج الحوت مواليد شهر فبراير، انتظروا. الرؤيه قدامنا هنايا. كنشوف جوج ديال الناس بالنسبه لمواليد شهر فبراير. جوج ديال الناس ما بينش الجنس ديالهم، يا جوج ولاد يا جوج بنات. وانتوكا غادي يكونوا خوت ولا ولاد الخالات ولا ولاد الخاله بحال هكا. غاديين في طريق وحده، يعني جايكم سفر، غادي تمشيو مع ناس، عفوا مع شخص من الدم ديالكم، يا خوكم يا اختكم نفس الجنس. يعني الا جوج بنات خواتات، ولا جوج ولاد خوت، ولا ولاد الخاله، ولا بحال هكا ولاد العمه. عندنا طريق طويله غادي تبدا بالنسبه للناس ديال برج فبراير. طريق طويله غادي ديروها مع هذا الشخص، يعني جوج ديال الناس. يعني الشخص من شهر فبراير برج الحوت مع شخص اخر غادي يبداو طريق طويله ان شاء الله. غادي يكون سفر لبضعه ايام وغادي يرجعوا. يقدر يكون غادي تدوزوا شي مباراة باش تحصلوا على عمل، ولا غادي تمشيو تزوروا شي شخص يجيكم العائله، حيت قلت لكم عندكم نفس، يعني ناس متقاربين ماشي صاحبتكم. يعني البنات ما غاديش يسافروا مع صحاباتهم، والولاد ماشي مع صحابهم. السفره غادي تكون مع شخص من العائله. غادي تقضيو بضعه ايام وغادي ترجعوا، يعني قدامكم سفر ديال المباراة. السبب يقدر يكون لمباراة ولا غير الفسحة، يعني سفر عادي. البضعة أيام ماشي بزاف. بالنسبة للصحة ديال الناس ديال برج الحوت مواليد شهر فبراير، الصحة شوية راكم متهاونين فيها. يبانوا لي بزاف الناس ما كيديروش الكمامة. مواليد شهر فبراير ما كيديروش الكمامة، خصكم ديروها. متعاونين في الصحه ديالكم، ما كتلبسوش بزاف، ما كتديوهاش، وهذا الشيء غادي يضر بصحتكم بزاف. حاولوا تهتموا بصحتكم. عندكم زياره للطبيب، تقدر تكون لسبب بسيط ماشي شي حاجه. بالنسبه للارتباطات العاطفيه ما ظهرش في هذه المده، ما كاين والو في هذه المده. واخا تكون عندكم علاقه بشي شخص، يعني عاد باقية علاقة غير مستقرة، يعني مازال ما باينش النهاية ديالها، واللي هي ضروري تكون الزواج بالنسبة للولاد ولا بالنسبة للبنات. جيد.
بالنسبه للعائله كلشي مزيان، ما كاين شي حاجه ظاهره في الصوره، كلشي مزيان. بالنسبه للناس اللي كيخدموا غادي يكون عندكم زياده في المرتب ديالكم، الصالير غادي تكون زياده. سورتو الناس يقدروا اللي في التعليم الخصوصي، يقدروا مع بدايه الشهر غادي يكون عندهم علاوه في يعني اوغمونطاسيون في الصالير ديالهم. يعني قدر من المال غادي يزيد، وغادي يكون عندكم ان بروجي تقدروا تشريو دار، ولا تفكروا تشريو دار، يعني تبداو عاد ما غاديش تشريوها في الحين، مي غادي يكون عندكم مشروع سكن. كيبان هنا واحد السكن يعني في الافق، في الامنيات ديالكم. الله يوفقكم باش تحققوا الاماني ديالكم. الان اصدقائي غادي ندوزو مباشره للكاس الثاني، مواليد برج الحوت ديما مع شهر مارس. غادي نحاولوا نشوفوا الرؤية شنو دسنا القدر الايام. جيد. عندكم هنايا رقم 10 هو اللي واضح في القراءة ديال الناس ديال مواليد شهر مارس من برج الحوت. 10 كتدل على ان بالنسبة للبنات 10 كيدل على انكم غادي تلقاو راجل، غادي تصادفوا مع راجل ولا ديجا راكم تعرفوه، غادي تكمل علاقتكم به. راجل كامل الرجولة، لان العدد 10 بالنسبة للرجل كيكون يعني راجل كامل الرجولة، لا شكلا ولا موضوعا ولا يعني شخصية ولا كاريزما ولا يعني. 10 رقم جيد بالنسبة للبنات إلا شفناه لهم، يعني مباشرة يعني نقولوا داكشي بالنسبة للرجل اللي غادي يلقاوه ولا اللي غادي يرتبطوا به. غادي يكون راجل كما قلت لكم كامل الرجولة، عنده رقم 10 كامل الرجولة بكل شيء. تقدروا حتى البنات اللي كيخدموا هذا الراجل ما كيطمعش في الخلصة ديالكم، يعني تقدروا تعولوا عليه الا مرضتوا هو يداويكم، الا بغيتو شي حاجه هو يشريها لكم، والمرتب ديالكم تقدروا يكون ليكم. جيد. بالنسبه للصحه مستقره، حتى نتوما عندكم مشكل ديال الكمامه، ما كتهتموش بالصحه ديالكم، ما كتلبسوش بزاف، ما مهتميش نهائيا بالصحه. ضروري تهتموا بالصحه ديالكم، هذه النصيحه اللي نعطيها لكم. بحال شهر فبراير نفس الرؤيه اتضحت. حتى نتوما عندكم سفر حتى نتوما لبضعة ايام، ماشي بزاف، تقريبا نفس الرؤيه. بضعة ايام، ما غاديش تكون سفرة طويله، تكون مدة اسبوع ولا. وغادي ترجعوا سالمين غانمين ان شاء الله. هنايا عندنا عندكم شي واحد في العائله غادي يغادركم. تقدر تكون اختكم غادي تزوج، ولا خوكم، ولا يعني شي واحد غادي يخرج من الدار ويستقر ويستقل بحياته الخاصه، ما غاديش يكمل معكم. كتبان هنا واحد البيت خوات، بيت ولا مكان، ولا كان يشغلوا شي شخص عندكم، ولا شي خالتكم كانت ساكنه معكم غادي تمشي، ولا مهم خروج ديال شخص للدار ديالكم كان معكم لمدة سنين وخرج. عندكم قدر من المال راه جاي بالنسبة للناس ديال شهر مارس، قدر كبير من المال، يقدر ورث ولا شي حاجه غادي تبيعوها غادي تجيب لكم بزاف ديال الفلوس. كاين عاوتاني ذهب غادي تشريوه، تقدر بهاد الفلوس غادي تشريو ذهب. كيبان هنايا اخر مشتريات ذات قيمه، على الارجح غادي تكون ذهب بالنسبه للناس ديال شهر مارس. جيد. الرؤيه متضحه بزاف اللي غادي تشريو شي ذهب.
بالنسبة للناس ديال شهر فبراير، تقدر إلا عندكم شي علاقة قديمة قطعتوها، غادي توليو تواصلوا مع الشخص اللي قطعتوا علاقتكم به، من الجنسين. يقدر يكون صديق، صديقة، حبيب، حبيبة، شي واحد من العائلة ديالكم تناقشتوا معاه، تفارقتوا، مي غادي تولي المياه إلى مجريها. عندكم هنايا صلح ولقاء وعودة الأمور إلى مجريها كما قلت لكم. يعني المسائل غادية مزيان. أي حاجة كانت مزعفتكم من داك الشخص غادي تنساوها، وغادي تكون مبادرة منه، هو اللي غادي يعرض عليكم الصلح، هو اللي غادي يرجع عندكم، وانتم غادي تستقبلوه بصدر رحب. نتمنى القراءة ديال برج الحوت تكون عجبتكم اليوم. هذه هي كملت لي الاخر الكميه اللي درتها في الكاسين. نعاود لكم باللي الكاس الازرق كان شهر فبراير، الكاس البرتقالي كان شهر مارس. شكرا لكم. نتمنى تدوزوا ايام سعيده ان شاء الله، والقراءه تكون وصلت لجزء من حياتكم. وشكرا لكم، ما تبخلوش عليا بلي كومونتير. انا عاد كي بديت القناه ما عندهاش حتى اسبوع، بصح كنلقى تفاعلات، الناس كتشوف لي فيديو ديالي وكيعجبهم شنو كندير. كنشوف ترددات كيرجعوا بزاف الفيديو، يعني مهتمين ومقتنعين بداكشي اللي كنقولوا. اللايكات حتى هي عاد بدات القناه تشجعوني باش نستمر. وشكرا بزاف. وتقدروا تقولوا لي حتى شي حاجه ما عجبتكمش، وقولوا لي ماشي نيشان باش نعرف واش راني واصله لكم ولا لا. شكرا. مع تحيات منيا سوسيه من اكادير.